الو، وعليكم السلام ورحمة الله. نعم خويا، مرحبا بك. دير 42. عاش بيا كيف كيف. هاني في ال live، دير ال live دوك تشوف السلعة كيفاه دايرة. ال rendement 100%. هاني داير ال live نشارجي فيه، شوف السلعة بحال ال live تيقابلو في العجول en face ليك. روح ادخل شوف السلعة، ادخل شوف السلعة وهضر معايا. روح. بركة ما تكتب الهب. كيش البيع؟ هذا درت لنا 44 فات، وريس البيع اصبر الله ما يسالني نجرب هذا الشيء غير. ما يسال ما عندكش ما يسال. راه نسوي عصر كده واحد. يا واحد. اسمع راه ما شاء عليك. اللي عليك. انسان زوالي. والله غير انسان زوالي. والله غير مليح. انسان زوالي. خليه بركة. انسان زوالي. هيا وعاد ابراهيم. يا وراها. ابي ذاك الشيء اللي يقول زبير. ها. لا دير. لا دير محمد. وين اللي تشارجير؟ وين؟ تاع السيما. صرتي اسمع الكية، صرتي لا تنقلية. لا. في حاجة في حاجة. زيد دوبانا، زيد زيد، ما تهدرش بزاف، زيد دوبانا. سليمة، هيا وراك كويس اليوم هذا. حرك السلعة خويا، سلعة ليكس ديليكس، حرك السلعة ليكس ديليكس. شوفوا خاوتي، شوف شوف السلعة لما تكون سلعة كيما هذه ربي يبارك وما شاء الله. هاي السلعة خويا تاع Alger، تاع تيزي وزو، الناس تيزي وزو Alger يحبوا السلعة هذه، ربي يبارك. سلعة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف السلعة خويا، السلعة تبيع روحها خويا. شوف تبع معايا خويا السلعة والرقم موجود في الصفحة. ومرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم clients جدد اللي انضموا لينا للصفحه اللي راهم يتبعوا فينا، مرحبا بكم خاوتي. عندي سلعه باهيه وما شاء الله، عندي سلعه rendement la qualité l'embarras ليموزا. امين خويا مرحبا بك، معتز تحياتنا خويا سي صالح مرحبا بك، منير مرحبا بكم كما خوتنا، امين مرحبا بك. عندي سلعه الله يبارك ما شاء الله، هذه اللي ذبحتها البارح ومازالت عندي سلعه غدوه بربي ان شاء الله ليموزه دفعه جديدة بربي ان شاء الله. سلعه كاينه والخير كاين والسومه كاينه، وروحوا لينا واتصلوا بينا وكل سلعه في كل مكان. تحياتنا خويا بلال، سلام. شوف السلعة الله، شوف السلعة لما تضبط، شوف تبع السلعة مليح، شوف السلعة كيف بطوها كيف فصلوها، شوف شوف تبع معايا مليح خويا. شوف الروز، الروز والطراوه، déchets والو، شحمه والو، copie منا، copie لهم منا يشوفوا السلعة، copie copie. شوف السلعة، شوف السلعة، ركزوا معايا مليح، شوف السلعة ربي يبارك ما نهضر والو. شوف السلعة، شوف السلعة الله يبارك، شوف شوف حبيبي، شوف الله يبارك. شوف هذا الستار تاع جامع اليهود خويا. شوف السلعة، شوف يا حبيبي، شوف شوف ال rendement، شوف السلعة، شوف هنا، شوف الكويسة كيف فيها ال rendement، شوف الكويسة كيف فيها ال rendement، شوف الكويسة، شوف اللحم كيف rose، شوف الكلوة حبيبي، شوف الكلوة هاي. شوف تبع معانا مليح، تبع التبصال تاع العجل، تبقى تشوف كلش مليح. شوف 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 la qualité، شوف la qualité. هذا فيها 452 سلعة ما شاء الله، سلعة ربي يبارك، سلعة روعة، جودة عالية. شوف ابراهيمو، ابراهيموفيتش. هاتي بلا شريك. يا طيشوا طيشوا يا احنا المهابل. الو oui انا عزينا ورا اصبر انا شيء. بلال ابراهيم بالراحة. ربي ان شاء الله يعيط. نار مليحة بزاف. لا نقلبها انا ليه، لا هو اللي يريقل روحو برك. روح نعتلهم السلعة، ريقل الحالة. شوف هذا عمكم ابراهيم، شوف كيف راه يخدم. سي ابراهيم تاعنا l'artisan، هذا هو l'artisan تاعنا. غلبوا رمضان. راه شوية غلبوا رمضان. هذا يجي يخدم بالليل، اليوم في الصباح. نجي هذه لا. نجي لعمك سمير تاع باب الواد. سهلة مسهلة. هنا. سهل سهل. قرايه. اسمع زكي داب سمير الاخر سمير الدار وطول. صيد. مشار نعطيك المشار. هاي السلعة، شوف هاي، شوف السلعة يا حبيبي، شوف شوف شوف. هذه هي السلعة اللي تحطها في الحانوت، ضوي لك الحانوت حبيبي. ها هذه هي اللي تجيب المشتري، هذه هي اللي يشوفها المشتري يسخف على الفم. ها السلعة سخونة. ولا مسعود واش عندك؟ صار ديال الكورونا. الحاج. Oui. هيا تشكر الله. الله يسلم عليك الكل. هيا مرة رشيدك هنا. نهاية سكي والله. ولا نبقاهم هنا ولا نقطعهم فينا. هاونا فعلا سيسان. هذا من الزكاية روح لا هذا هذه هيا مسعود هيا مسعود هيا مسعود ما تمشي هاي انا ثاني عندي لك كاليتوس بدأ لي وجه وديرو هيا تشكر الله. Thank you. 42. جبتي كلش. هكذا نشتيك يا رشيد، هكذا نشتيك، هكذا نشتيك. هيا خلاص بارك الله فيك. دوك نريقل لك، دوك نعيط contact. وش بيه؟ ما نسلكوش انا. ما نسلكوش. ما كان شيء. قلنا روح نتفاهم انا وياك في mot de passe. الا شفت واحد راح شريك راح تقول لي طلع دير هكا. اليوم الفلاح واش دارني بصوت؟ اليوم السوق غالي، بالك l'embarque تاع واحد 180 170 تحت الواحد ب 170. l'embarque طاح 70 170. با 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 ربي باقي يستر، ربي باقي يستر. والفلاح يقول لك ما رابحينش خاسرين. ها فلاح يقبل فيهم ويقول لك خاسر. والله يا سنة غنعاون ولا غنربح. وين هذا؟ يا ابراهيم وين انت نسيم هذاك؟ بصح ديجنا شاريو راه واحد. او وليد نسيت جاي سنتيمتر في كيف كاين الساعة ترجم ها وليد اعطي الشريطه. اصبر ما تطيح. ابراهيم اخدم شوية، الله يبقى عليك السر، اخدم شوية قلقتني. يا صاحبي ما هذا ما هذا اقسم بالله ما زلنا نهدر. واش ابني؟ ما عطيتكش باش تهاوش بها. اول حاجة تتكره تهاوش. او ما نتهاوش انا بحساب تاع الناس. سلاح ابيض تاع الناس. بس يا وليد هاك تاع مروان. عندك هيا اسمع انت انا نسيت. معايا اسماعيل وحدنا. ها؟ تاع سي بوميير من داخل صاحبي. بكري كان يروح الجزائر. هي بسرعة كوموند. ها؟ زكي وين يروح العنبه؟ زكي وين يروح العنبه؟ زكي العنبه كاربيش. ماشي بروغرام تاع الخدمة. ها؟ ما سمعتش. واحد تاع اليوم وخاصة بالماتريال تاعك. واحد في الماتريال تاعك. كل واحد يشوف. لا لا كنت. محمد قولي بس صاحبي. ابراهيم ها صح. هيا بنت وراه تزير ما كاين بس اللي فيك محمد راه 100 الله راه تزير. ايه اسمعوا واش رانا نديرو؟ واش رانا نديرو؟ ميزان شحال؟ وراح فؤاد هذاك. الحاج ابي خويا 35 يا ربي شحال؟ واسمع با سميرة سميرة مش فيك العجل هذا اللي طلعناه كما قال لك محمد شوف العجل هذا. وفي هذا البيت بالضبط. الحاجة ما زال هذا كيما قلت لك انا. قداش؟ ونص ساعة. الحوش تاع حمزة درانيا ورا نص ساعة. ندخل الداخل. يا محمد انا نحضر كيف كيف. او نخير السلعة. هذا واحد يشريك هنا ابطال يا شي عزيزي هنا. هذا واحد يشريك هنا. هذا نص ساعة. ونص ساعة ورا نص ساعة ورا. هذا حمزة. ورا نص ساعة ورا. اسمع ورا نص ساعة ورا. والله نص ساعة ابراهيم. خويا عزيز الى بلا ميزان. والله تحتيه والله لي. راح. يا 411 محمد. والله حمزة 411. ديروا 400 207 راه. نص ساعة ديروا 207. الطبيبة.